جمال عربي توج بذكاء وخفة دم، ففتح باب النقاش ودخلت مسابقة الجمال بالعنصر الجيوسياسي، لأنها أول مسلمة تتربع على عرش جمال أكبر دولة في العالم. ريما فقيه ملكة جمال الولايات المتحدة الأمريكية لعام 2010 عكست للبنان والوطن العربي صورة مضيئة في بلاد تسودها صورة قاتمة عن العرب، وهذه أمريكا تؤكد مرة جديدة بعدم عنصريتها في وصول أي شخص إلى مركز يستحقه. ريما فقيه جميلة الأمريكيات، أهلا بك في برنامج اليوم على الحرة. ريما، دعينا نبدأ من اللحظات الفرحة. كيف تعيشين لحظات الفرح منذ تتويجك، أي منذ حوالي أسبوع من اليوم؟ يعني بحب أقول إنه مثل ما بقول لهم على الكل إنه بعد ما دقرتش الأرض بعدني حاسة حالي طايرة. بس قالوا اسمي إنه ربحت مس يو اس اي، مثل كأنه الشعور قد ما كان حلو ما قدرت استوعب إنه عن جد ربحت. اجت ماما شفتها عم تبكي مثل كأنه يعني إنه بالعادة بس تبكي هيك ماما بيكون صار شيء، يعني عرفت كيف إنه اللي ربحتي ما ربحتي. هلا انا مش قادره انه يعني مبسوطه وعن وجهي مبسوط، بس انه مش قادره اصدق، مثل كانه حسيته رح فيق او حدا رح يجي يقول لي انه لا نحن غلطانين. يعني هالقد الفرح كان. خبرينا ريما، اكيد اجمل لحظه كانت لحظه تتويجك بملكه جمال الولايات المتحده، ولكن خبرينا اكثر عن اللحظات اللي عشتيها اثناء المسابقه، الخوف، المنافسه، التحدي. اول ما وصلت ما كنتش عارفه حالي شو بدي اقدر، يعني شو حيكون اتوجه بس كون هونيك. اول شيء البنات اللي انا كنت عم بعمل معهم المسابقه معودين، بصار لهم من هن عمره 5 سنين عم بيقدموا على ملكات جمال. انا كانت يمكن هيدي الرابع او خامس ملكه جمال المسابقه اللي عم بعملها. البنات كلهم كان عندهم مدربين بيساعدون شو يقولوا، شو يلبسوا، شو يحكوا، شو عندهم يعني تاني نهار بضلوا معهم على التليفون. انا ما كان عندي حدا، كان عندي دايركتور بس انه انجا كانت تقول لي شيء. بس انا ما حسيت بدي حدا، قلت انا يعني شو ممكن يكون. هن عم ببرموا على بنت اول شيء حلوه من جوا ومن برا، ثاني شيء حابينها تكون مثل ما عرض ازياء يعني موديل، حابينها تكون تقدر تحكي مع العالم ومرتاحه قدام الكاميرا، وانا بعتقدها كلهم مناح لإلي. كيف اي شيء ما عرفتوش عملت عنه ريسيرش. كيف تعتقدين ان جمالك اثر على الانطباع الامريكي تجاه العرب؟ ما بعرف، انا لك الحقيقه بعتقد كانت من جمال من جوا. الجمال كانت من العقل. دونالد ترامب يعني اليوم امبارح كان عم يحكي عني انه كيف انا عجبته، يعني شخصيتي كانت قويه. كان عم بخبر انه كيف كل بنت اللي اجت سلمت عليه تقول اسمها واي هي ستيت، مثلا تقول له مثلا اسمي مثلا سو اند سو انا من الاباما. هلا بس جيت انا لقدامه مش رح اقول له هيك عفوا، يعني انا عملت الاقتصاد والبزنس كرمال عالم مثل دونالد ترامب. طلعت فيه قلت له هاي باص. لانه هو معروف يكون باص. قلت له انا اسمي ريم فقيه، انا من ميشيغان، هاير مي. شو هي القيم اللي اعطتك اياها الولايات المتحده الامريكيه؟ شو علمتك؟ شو تعلمتي بامريكا؟ بامريكا غير عن انه بدي اقول لك انه اكثر شيء امريكا قدرت تعلمني، لانه امريكا مش عم بيصير مشاكل مثل عم بيصير بلبنان. اكيد ما فيش حرب، ما فيش المشاكل. هون في هيلث انشورنس، هون في الواحد يقدر يفوت على المدرسه ياخذ لونز. اللي علمتني اياه امريكا انه ما انسى اصولي، لانه الواحد ما بيعرف حاله هو شو الا بيعرف هو من وين اجى. وبلبنان كلنا بنعرف لبنانيه، هون عندك عالم من كل انواع العالم. علمتني انه مش بس انا اكون براود انه انا لبنانيه، بس كمان علمتني كيف نحن لبنانيين. بعتقد اللبنانيه بلبنان ما بيعرفوا هالشيء عن جد. نحن انه عالم بعتقد عنا الكومبينيشن، عنا الفول باكج. كيف تتلقين ردود الافعال الامريكيه المتشدده كونك مسلمه تربعتي على عرش الولايات المتحده الامريكيه؟ اول شيء في كثير بديربورن محل ما نحن عايشين هلا، في كثير بامريكا، في كثير برات امريكا، وفي كثير بلبنان بيخافوا يقولوا هن شو، او يمكن ما بيقولوا بيتركوها الشغله، يعني مش بالجمله. انا قلت لا، انا قلت انه اذا واحد عرف على شخص وهالشخص كان خيفان او تو شاي مثلا، مستحي يقول هو شو، مش حيبين منيح قدام حدا تاني.
لحد اليوم بعدهم بيقولوا لي إياها، انه اللي عجبتنا فيكي انه انت you're proud، انه ايه انا مسلمين. عرفت كيف؟ ونحن الاسلام مش كل مثل انتم عم تشوفوا على التلفزيون، مش كلنا يعني انه في عنا الاسلام المحترمين اللي محجبين مثلا، في عندك الاسلام اللي مور ليبرال بيقولوا، عرفت كيف؟ ريلاكس. فانا بجي من العائله المختلطه بهالاشياء. طالما حكيتي عن الصور لابد ما نضطر نحكي عن الصور اللي انتشرت على الانترنت. وضحي لنا اكثر، وبرايك ريما مين السبب؟ يعني ليش هلا حطوا لها الصور هي قديمه من 3 سنين؟ شو غايتهم؟ كيف بتردي عليها؟ لا لك الحقيقه، اذا حدا قال لي ريما في شيء خيفانه منه، في شيء لازم نعرفه، ما كنتش قلت لك عن هالصور، لانه هذه المناسبه كانت ل 95 مره مسكر، ما كان لازم في صور يتصور جوا. وانا مأكده انه رفقاتي اللي كانوا معي مبسوطه انه ما حطوا صورهم، لانه في وحده مخطوبه وفي كم وحده كانوا معنا محجبين. اذا كانت هالصور ظهروا انا كنت دخلت اللوير اللي قالي، لانه بتكون صارت شغله اكبر. بس ما عليه، حطوا صوري لابسه ثياب اكثر من لبستهم اللي كنت على المسرح ولا على الانترنت على monsieur.com. طالما نتحدث عن الشائعات، حدثينا عن علاقتك بدوغ رينهارد. عن جد يعني الشخص ما ظهرنيش على العشاء ولا جاب لي ورده، بعرف شكله كيف، ولادي عم بيقول عني كفن كرمالك، ولا رحت تشوفيه بلوس لا انجلوس؟ هذا اللي قريناه اليوم الصبح كنت انا على التليفون عم بعمل انترفيوز، كنت من راديو ستيشن لراديو ستيشن، بعد عملت شي 18 انترفيو، ما فيش الا اتصال الثالث، لانه اول اثنين كانوا اخبار، الثاني كان باسبانيولي يمكن ما عرفوش، الثالث قال لي والبوي فريند اللي قالك دوغ، قال له انا منو هيدا؟ اخر شيء الببليسيست كلهم برون هون بلهم، لانه هن زي شاطرين هون، برون هون وبلشوا راحوا رجعين اخر شيء ورا، ايه ريما هيدا في واحد معروف انه بينشهر عن اشياء بلا طعمه، شايف انه انت هلا مشهوره بامريكا، فعم بيقولوا انه هو صاحبك، فقلت له، قالوا لي شو بدك تقولي لهم؟ قلت لهم دونت وري، انا حطيت بلاي، قلت لهم هاي ايه دوغ، قلت لهم بحب اقول له شيء لدوغ، قبل ما بتقول انه انت انا صاحبتك على لي يا زلمه جيب لنا شيء وردي على ظهرنا طولك ما بعرفش قديش انه عملتها نكته، عرفت كيف؟ كفتاة تحمل هويتين العربيه والامريكيه، حدثينا عن ثراء هذه الخبره. لانه انا بعتبر حالي لاكي، كثير حظي حلو، حظي حلو لانه امريكا عطتني مجال اقدر فوت اتخرج من الجامعه واعمل ديجري بالاقتصاد والبزنس، بس كمان لبنان بلد معروف، باريس تبع الميدل ايست، وش بدي اقول لك، وين ما رحت بافريقيا، على دومينيكان ريبابليك، على ايطاليا، وين ما رحت وين ما كنت اللبنانيين مضويين ومبيضين وجه العالم. تخططين لاحقا لدراسة المحاماة، ما هي حقوق الإنسان التي تودين وترغبين بالدفاع عنها؟ أنا عملت ايكونومكس وبزنس مانجمنت، بعد عندي شوي بخلص الماستر تبعه للبزنس، بصير عندي الام بي اي، بعد الام بي اي حد فوت على اللو سكول، لأنه حلمي غير عن إنه يكون عندي شركة لإلي أنا، بس حلمي يكون corporate executive officer، يا لشركتي اللي إلي أنا، يا لشركة معروفة وكبيرة، وبعتقد إنه إذا فت بالانترناشونال بزنس بقدر أحقق هالحلم، مش بس بأمريكا، بس بأي بلبنان، بأفريقيا، وين ما رحت. شكرا جزيلا لك ريما، أنت ألغيتي كل الحدود الجغرافية وكل المسافات، ومرة جديدة نحن فخورون جدا بك. يا ريت كل مقابلة كانت هيك. أنا كثير مبسوط. ريما، شو بتحبي توجهي تحية لكل المشاهدين اللي عم يحضروكي هلا ولبنات عمرك؟ بحب أقول لهم أنا فخورة كثير، مبسوطة إنه عم بيربحوني بكل طريقة، أنا حسيت حالي ربحانة قبل ما أربح بس يو اس اي، لأنه الدعم اللي كان عم يصلي من لبنان ومن أمريكا ومن ديربورن ومن ميشيغان، بحب أقول له أشكرهم على الحب وعلى الجمال اللي عم يخلوني أحس فيه، وبقول لهم إنه أنا حابيض لهم وجههم بكل طريقة، خصوصا بميس يونيفرس. بحب أقول لكل بنت إنه الجمال مش على الفستان ومش على الشعر ومش على المكياج، الجمال هو من جوا ومن العقل، واللي بي علمني إياه، ما فيك تعملي شيء بهالدنيا الا اذا تخرجتي وكان عندك هالشهاده، لان شهاده الجامعه ما حدا في يقشطك اياها، حيلا حدا في يقشطك المصاري، حيلا حدا في يقشطني هالكراون، بس ما حدا في يقشطني الشهاده. شكرا لهذا اللقاء.